هلا لاحظوا الفورورد كينيماتكس والانفرس كينيماتكس كانت تطلع على البوزيشن، مهتمين كنا في البوزيشن. ماشي واضح؟ كنا نسال فور ذيس بوزيشن ايش الفيكتور تبع ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3. اوكي، فكنا نحكي عن البوزيشن والاورينتيشن. الان بدينا نحكي عن الفيلوسيتيز، لسه عم نحكي كينيماتكس. هلا هون السؤال، انا بدي اذا هي نفس الشيء راح اسال السؤال بنفس الطريقه، اذا انا بدي سرعه معينه V1 وكمان نفس الشيء V1 راح اعبر عنها ب Vx و Vy و Vz بهذا الاتجاه. ايش هي السرعات؟ هلا هون هدول بنسميهم جوينت ريتس. ايش يعني جوينت؟ ايش ريت عاده لما بنقول ريت اوف تشينج؟ فالجوينت ريت كانها الفيلوسيتي تبعت هاي الجوينت، والفيلوسيتي تبعت هاي الجوينت، والفيلوسيتي تبعت هاي الجوينت. هلا هون نبدا نسال السؤال، بنقول عند النقطه هاي، عند هذا البوزيشن، عند هذه البوزيشن في هاي الوضعيه، الروبوت في هاي الوضعيه، لو انا بدي سرعه فيكتور طبعا كسبيد عند هدول، عند الاند افكتور بهاي الطريقه، ايش هم السرعات المطلوبه بثيتا 1 دوت وثيتا 2 دوت وثيتا 3 دوت؟ ايش الريت اوف تشينج؟ دي ثيتا 1 على دي تي، دي ثيتا 2 على دي تي، دي ثيتا. في راح يطلع عندي هون بتنبع فكره السنجلاريتي، تتذكروا حكينا عنها، لانه راح يطلع عندي عند نقاط معينه راح يطلع انه السرعه اللي بدي اياها حتى احقق السرعه المطلوبه هون، السرعه المطلوبه بهدول الجوينتس بتكون عاليه جدا او انفينيت، واللي هي كان مثال عليها اذا متذكرين اللي هو الماشين جان، كان الماشين جان مثال عليها. ولاحظوا انه هذا السنجلاريتي بتعتمد على الوضعيه، مش في كل الوضعيات في سنجلاريتي، في وضعيه معينه راح يصير في سنجلاريتي. وين بتصير هون عند السنجلاريتي؟ لما يرتفع الطياره، ترتفع تصير اباف، اكزاكتلي اباف، بصير الماشين جان فولي فيرتيكال. عند هذه النقطه مشكلته هذا هون انه هو الارك تبعه محدده الان، وهو لما يصير فولي فيرتيكال اب ما عنده مجال يتحرك غير هيك وهيك. طب لو في هذيك اللحظة الطيارة ما راحت بهذا الاتجاه، راحت بهذا الاتجاه، شو بده يضطر يعمل؟ ما بقدر يضرب بهاي ويكسرها ويطلع منها، شو بده يضطر يعمل؟ بده يلفها. وقديش السرعة اللي بده يلف فيها؟ هاي 90 درجة، زيرو تايم، انفينيت سبيد صارت. فصار هذا مضطر يلف هذه بانفينيت سبيد 90 درجة، لأنه هو مش عارف، ما بقدر يتنبأ وين هذا رايح، ما بقدر يجهز حاله ان ادفانس. نفترض هذه الطيارة كانت كأنها نقطة، بعدين قررت تتحرك بهذا الاتجاه، هذا بده يلف هذيك الوضعية 90 درجة عشان يقدر بعدين ينزل الرشاش عليه. هذه بنسميها سنجلاريتي. صار عندي في وضعيه معينه ان certain position او certain state لهذا المانيبيوليتر ارم، صار انا محتاج حتى احقق السرعه المطلوبه بدي very high speeds very infinite speeds. اطلعوا عليها بتشوفوها في هذا. هلا هون هذا الروبوت في له سنجلاريتيز في وضعيه معينه، اللي هو هذا الاي بي بي روبوت. هلا بدنا نحاول اوقف عندهم، راح تشوفوا الهاي بتتحرك بسرعه عاليه حتى يتحقق هذا السنجلاريتي. ما اظنش هاي هي السنجلاريتي، بس هلا بنشوفها كمان شوي. هاي النقطه هون عند هاي معتبر هو السنجلاريتي صارت. بتشوفوا هدول الجوينت بتحركوا بسرعه عاليه، نفس الفكره الموجوده هناك. هلا شايفين التعبير شولدر؟ هلا في كثير من الاحيان بيعتبروا هذه ويست. ايش ويست يعني؟ كيف بنكتب ويست؟ مش دبليو اي اس تي اي، ويست دبليو اي اس تي ايش معناها؟ فاضل. ويست دبليو اي اي اس تي اللي هي الخصر. هون عاده بنسميها الخصر. وين بتصير الشولدر؟ اتوقع هاي الشولدر مش هيك؟ والريست بصير هون اللي هو المعصم. البو، تمام، هاي البو وهاي شولدر، تمام. لاحظين الحركه هاي ايش عماله بيعمل؟ القطعه عم ترسم مسار، هذا ايش بنسميه؟ path planning او trajectory planning. هاي النقطه اللي بعدها الان. احد الاشياء بدنا نقول انا احيانا ما بيهمني الروبوت بس بنتقل من نقطه لنقطه، ايش بيهمني احيانا؟ انه يرسم مسار معين، هذه بنسميها path planning. وحتى يتحقق هذا المسار in Cartesian space، ايش بدي in joint space؟ بدي speeds و accelerations لكل و positions لكل الجوينتس.
هاي كانها كمان سنجلاريتي. elbow singularity. اذا هو بيعتبر زي ما انت حكيت هذا الالبو، ها مش هيك؟ الالبو هون. اوكي، اذا هذا بالنسبه للسنجلاريتي.